مرحبا بكم، عسلامة. روحوا تقصروا شوية معايا، اللي فارغ شغل يجي يقعد معايا شوية، نحو شوية داك الخاطر. مرحبا بكم. هذه المرة في الأول. مساء الخير. السلامة. صحيت صحيت على اللايك تاعك، مرحبا بك، يعطيك الصحة. شكون معايا؟ واش صرالكم؟ اشوف عندي ضران من بعد. حطيتي اللايك ومن بعد نحاتو. سبحان الله، شاحين، تبارك الله، سبحان الله. السلامة، مرحبا يسون. وقت دير وقت الشتوات وراكا وين يسعن الدواء، وين يسنى مكاد هذه داوي ما نسكو خمان دي سفام. ساعات حوسة في ابتكارات. السلام، مساء الخير. مساء الخير يا الحبيبة، واش راكي؟ لاباس عليك؟ خلاص نحالك العيا؟ لاباس عليك دوك؟ والله مرضنا يا الحبيبة، والله غير مرضنا. احنا نحوسو زي كيمنا ولا ايه؟ والله دلوقتي يعني كويسة، لسه صوتي يعني مبحبح، وحشاني والله. أنا كمان والله، أنا كمان. آه يعني كنت مريضة، يعني ربي يستر وخلاص. دلوقتي يعني كويسة شوية شوية، بحاول يعني أشرب الدواء بتاعي عشان وب عايزة أكل يعني شوية أكتر فيتامينات. فكرتيني يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. إن شاء الله يا ربي، ربي يعاوننا يعطينا القوة. سلف عليك يا حبيبتي يا قلبي، شكرا. فيك لو ما شفاء لا يغادر سقما. إن شاء الله يا ربي، آمين يا ربي العالمين. فكرتيني كي قلتي لي الدواء، يعني تفكرت نشرب فيتامين تاعي. هاي دوك نشرب الفيتامين تاعي. صحيت، يعطيك الصحة، شكرا. آمين يا ربي العالمين، آمين. دعوا لي برك بالشفاء، دعوا لي بالشفاء، يعطيكم الصحة كاع. صحيت، دعوا لي بالشفاء وما نوقف برك على رجلي هكذا باش ندير وما الشغل تاعي تاع الدار. أسترنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض. اللهم آمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب جهنم. دخلنا. شكرا، يعطيك الصحة، دعاء الزوين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. شكرا شكرا، يعطيك الصحة. هاي يعني قعدت كنت قاعدة يعني، بعدين قلت ليه يعني مش أعمل live، بعدين بلكي يطلعوا البنات نبصروا شوية. هيا فكرتيني نشرب الدواء تاعي. حبيبتنا السعودية مش هون. كل نغفر أغفر المؤمنين والمسلمين أحياء منهم وأموات، اللهم آمين. الله يرحم اللي ماتوا ويشفي المرض تاعنا. أنا قريب سميع مجيب دعواتي، إنك قريب لا إله إلا أنت سبحانه أنك كنت من الظالمين، اللهم آمين. كما قلت البنات قاع عياو، فهمتي؟ ما كاش اللي راهي تبان دوك. انت عاملة ايه في قناتك الثانية؟ بتمشي ولا لا؟ اصلح لنا شاني كله ولا كلني إلى نفسي طرفي عين وأنت أرحم الراحمين. اللهم استرنا وارحمنا واهدنا واغفر لنا وتب علينا، أنت مولانا فانصرنا على قوم الكافرين، اللهم آمين. اسمه الوقت هذا تاع الشتاء يعني والله كاين بزاف فيروسات تدور، يعني سهل يعني الواحد يمرض. انت يعني ما بتنزليش فيديوهات، ما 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 عندي نفس والله حتى نزلي لي فيديو كده. والله التليفون تاعي يعني في فيديوهات كثيرة، بس ما عندي نفس والله، ما عندي نفس. عندي تليفون 2، عندي فيديوهات كثيرة في 2 من فيديو تليفونات، بس ما عندي نفس والله. حتى ال short video ماني نفس أحطه. هذا يا محمد، سلام جميع الحضور، اسم اسم أهلا هدايا. معلش يا حبيبي كلنا كده والله. يعني بقول يعني المشاكل الدنيا يعني، كمان المرض يعني، يعني المرض ما بيرحم. لما تمرضي تقولي يعني القناة دي مش يعني بنستعملها بس عشان الدردشة، فهماني؟ كنت من الظالمين، اللهم آمين. عشان ما بناخد منها شيء. يعطيك الصحة، شكرا. اللهم أنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم آمين. بقول لك ندى مش باينة، هي كمان تعبانة. تكلمتي معاها ولا لا؟ اللهم أنت آتينا في الدنيا حسنة وفي آخر حسنة وقنا عذاب النار، اللهم آمين. والله كل ايه يعني لو جابت جابت ومش جايبة يعني ما في فرق. حتى لو بتجيب ما في يعني شيء يعني محرز. والله ماشي جايبة همها يمنى والله. قلت لك يعني اقعدي يعني بقناة واحدة أحسن. يعني مش الناس اللي تاخد فلوس نقص هو نقص وكلام فاضي. واه صح، ده كلام بيمشي. كما يقولوا لازم تعيطي وتحطي فيديوهات ناقصة يعني ما بنقوله عشان تطلع. واحنا بنحط بس شيء قليل يعني ما بيهم الناس كتيرة. يا يعني احنا لستنا في شباب كتير يعني قنواتهم بتمشي، بس احنا عايشة. السلام عليكم. السلام عليكم يا عيشة، مرحبا مرحبا، تبارك الله، شكرا، مرحبا بك عيشة. هلو. ايه عايزين حاجات يعني كل واحد وذوقه، بيدور على ذوقه. أهلا أم مسعد من جديد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا والله، بنشكر الله على كل شيء. ما شاء الله my dear sister, thank you, thank you Aisha, welcome. From Pakistan or from India? I think from Pakistan. Aisha from Pakistan. شفت القناة بتاعتك عايشة. عايشة و nice videos. You doing just short videos, 1 minute videos. I will subscribe to you with no, this what's it called? New subscribe. I will leave for you the what it's called, a message. This is your channel. It's nice one. I like it. Look. I will watch this video and I will leave a message for you. هخلي لك تعليق. إيه، الدجاج هايل. Thank you sister. Also subscribe. Yeah, I do. I do. I did. I don't understand Arabic. Okay. All right. I will subscribe to you with this channel. What is called? Mimi World. Mimi World channel. And a nice video. Chicken, chicken. هي بتعمل فيديوهات حيوانات، يعني الدواجن. بالله وتمام. عايشة subscribe to أم مسعد and she will I done my dear. Okay. ثبتي قناتي. ما عطيتلهاش مفتاح. اسمع، ثبت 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 ثبت. Okay, you have K. You can subscribe to Mama Masad. You have nice garden, Aisha. شجر شوكرادو. قناتك مثبتة ياك؟ اها. Thank you. Beautiful. Okay, thank you. هاي دخلت عندك عايشة. Just leave the comment in the short video. It's better, yeah? السلام عليكم، ماشي إن شاء الله. بكرينو دو بي باجي. ما شاء الله. بترضع أولادها. Nice one. ما شاء الله. You are watching my videos, yes. Thanks. تم عند عيشة. عند عايشة subscribe to I'm never buying these again ابتكارات. Because my mom doesn't need them anymore. Her joint pain, gone. Her mornings, Yes. Feel so happy. Good, good for you. عايشة good. أنا بحب الطيور. Subscribe to ابتكارات من مخلفات. This one too. I will pin this one too. This channel. السلام عليكم المشاهدين كثير لاباس مع This one is not. Parrot break. إن شاء الله. ما شاء الله. والله هم سعد يعني قعدت معكم شوية هون، يعني حاسة يعني فرحانة يا والله، زي يعني رحت يعني برا، حوست شوية برا. والله شيء جميل، جميل جدا جدا. يا رب ديما إن شاء الله، إن شاء الله. يعني شوف نفسيتي زي يعني هي عاملة ازاي، يعني هحاول أعمل لايفات مرات مرات. أشوف يعني. ما أنا بقول لك افتحي ال live، رفهي عن نفسك. والله صح صح، هحاول هحاول والله. ابقي كلمك، أبقى أكلمك، أبقى أكلمك. والله الله المستعان. شو نعمل شو نعمل؟ خديت فيتامين بتاعي. عايشة راحت وقيل. زي أمك، زيها زي أمك، زي بيقول المصريين، زي أحوال أمك. هي كويسة دلوقتي؟ عديتوا المرحلة ولا لساتها حزينة؟ مرحبا مرحبا، أهلين، مرحبا بك. واش راكي؟ واش أنت نايمة؟ لساتك نايمة ولا فايقة؟ أخبارك؟ والله زي ما ربنا عاوز، شوية شوية بس بنحاول يعني، بحاول أقعد على رجلي. منونتي. وانتي ازيك يا ازيك يا مغتربة في الإمارات؟ صحتك كويسة؟ بيتي بيتي. آي آي كويس. والله دلوقتي كويسة يعني، بس ما في شي بيفرح والله. مع أختي الكبيرة. شكرا. والله صحتي مش، والله والله كمان يعني، ما الصحة مش بتفرحنا، مش بتفرحني. بس يعني ادعولي ادعولي ربنا، ربي حيخفف عليا. عايزة دعوات، دعوتكم، دعوة الناس كلها. نورت يا أم هذا حبيبتي، يا ريت نرجع زي زمان. لا مش قادرين، مش حنرجع زي زمان. زمان بتاع زمانه، دلوقتي بتاعنا. أم البنات فين هي؟ الله المستعان. آمين. والله مش حنرجع زي زمان يعني. أنا كنت كل مرة بقول يعني حبقى يعني أفضل من زمان، أفضل أفضل، بس أخيرا يعني لقيت روحي أسوأ. والله يا منى مش عارفة، صحتنا راحت مش زي زمان والله. صح، مش زمان، مش زي زمان. ربنا يشفي كل مريض ويصبرنا ويعطينا الصحة والكورج باش نوقفوا على رجلينا إن شاء الله. برك ما نطيحوش طيحة هذيك الكبيرة. زي بعضها يا صح. الناس كلها يعني بتشكي الصحة، يعني صحة صحة مش بس، ما في ناس كل واحد ومرض بتاعه، في مرض يعني تقدري تداويه ويروح عنك، في شيء يعني ما بتروح، في أمراض يعني ما بترحم. ربي برك يعطينا. صح صح، أكل مش صحي. وبعدين في كمان إحنا النساء من جهة حاجة تفرح نفسنا، نفرح بحاجة بس. يعني في ناس عندهم يعني يقدروا ياكلوا حاجات يعني صحية، بس ما بيعطوا فرصة لنفسهم عشان ياكلوا. زي أنا يعني أنا زي أنا دلوقتي بطبخ، بحط، بشتري، يعني عندي كل شيء، بس ما باكل، ما بعطي حق لنفسي، فهماني؟ بفكر بس بقى أعطي للناس، أعطي لولادي، أعطي أعطي وأطبخ لهم وأحط. لما بيأكلوا يعني بقول يعني زي يعني أنا أكلت، يعني لقيت نفسي يعني كل أكل يعني اللي بشتريه وبطبخه يعني ما بأكله، بعطيه للعيلة فهمتي؟ ما بعطي لنفسي حقها. بعدين يعني في الآخر يعني لقيت نفسي صحتي تدهورت. الله يعينك أم مسعد، شكرا على الزيارة، يعطيك الصحة، ربنا يخليهم لك وولادك إن شاء الله. كما يقولوا نتمنى لهم الصحة ليهم، وحنا خلاص جازوا يامات تاعنا، احنا كبرنا خلاص، اللي جاية عندنا يعني مش، الله يعيننا وخلاص، يعطينا ربي الصبر والقوة باش نوقفوا على رجلينا وخلاص. هذا ما كان. إن شاء الله ندى، إن شاء الله. انتو كنتوا بتتكلمي على طيور. دخلت معانا واحدة من وقيلة من باكستان. دلوقتي أظن أنها خرجت خلاص. عيشة هذيك تاع باكستان وقيلة خرجت، كانت فوق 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 فوق. أظن أنها خرجت خلاص. كنت بشوف الفيديوهات بتاعها بتاع الطيور، الدواجن. كنت بشوف فيديوهات بتاعها. أنا كمان بعد الطيور. عندك طيور؟ بحب طيور. حطينا طيور في القناة ده ليه؟ ليش ما بتحطي طيور ده؟ طيور. حتى التليفون بتاعي الشحن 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 خلص الشحن. بتحبي الطيور؟ حطي الطيور في قناتك. حطينا نشوف الطيور، الطيور الجميلة. سبحان الله. هاي باتري تاع التليفون خلصت، حابة أغير المكان عشان تمام. تمام تمام. أنا ما عنديش طيران. okay، صورينا، صوري الطيور. شو الدواء بتاخدي؟ شو الدواء عشان الكحة؟ دلوقتي الناس كلها يعني مريضة. ليش؟ عشان عايزاها. عندي الكحة يعني في النهار شوية، بس في الليل يعني بتجيني الكثرة في الليل. باخد ده شو باسمه، اسمه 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 سيرو. انتو تليفونك كده كده ولا كشارجي بليز. تشارج تشارج تشارج. الوردة إبيليكس. سيروب يعني. أنا بقول يعني دواء تقليدي، دواء كيك إبليكس. احنا هون عندنا زربيس، زربيس كوف شاي كوف. شربي الشاي. بتاعت الشاي شاي شاي بتعمل حريق. شو بيقولوا حريق كاستور، نسيته. بيبونج، سو بيبونج وينسون، وينسون، وينسون. ما فهمتهاش هادي. وينسون بابونج، بابونج مش فاهماها. أعشاب، أعشاب تقليدية. عندي حريق في المعدة، يعني مش ما عندي مشكلة المعدة، بس عندي حريق، ما بقدر اخذ كتير الشاي كل هذا. okay. دلوقتي خذيت، يعني كملت antibiotique بتاعي. اليوم آخر يوم. خديت الفيتامين بتاعي. دلوقتي بشرب واسمه sirop هادو تاع dry dry cough، الكحة، بتاع الكح. شمر مغلي، الشمر مغلي. شو الشمر؟ شمر ما بعرفه. شمندر، شمر ما نعرفوش هذا الشمر. احنا في المعدة بناخد Gaviscon، بس يعني أنا دلوقتي ما بكثر أدوية، يعني بحاول يعني ما باخد شيء غير يعني tea، الشاي، يعني الشاي الأخضر يعني أحسن. ما شاء الله عليك ندى، انت فيديوهات بتاعتك بتطلع يعني كويسة ما شاء الله، الله يزيد. كملتي الساعات ولا لسه؟ كورس هذا هذيك الحبة السوداء هذيك وقرص. والله اي والله، عشان شو؟ حكاية في عشان تعبت والله يا ابنة، والله يعني أنا بصراحة يعني قناتك كويسة والله. يعني لما زي ما قلت لك، لما تكملي الساعات اعملي فيديوهات، يعني 10 دقايق، 5 دقايق، هتطلع تطلع كتير، عشان في الناس عايزة تتعلم، فهماني؟ في برد، في برد، هوا بارد، يعني فيه. بس لما تتعودي، يعني مش، يعني ما بقول يعني صعبة، بس للناس اللي بيشتغلوا برا، فهماني؟ زي احنا الستات نقعد في البيت، بنطبخ يعني مش مشكلة. بس الرجال والستات اللي بيشتغلوا برا، صعب شوية عليهم. بس كل شيء يعني الواحد بيتعود، ما في مشكلة. صح، أنا بقولها لك. بعدين في حاجة تانية أنت مش عارفاها. أنا لما أفتح اليوتيوب بتاعي كل مرة بيعطي لي قناتك، يوتيوب، فهمتي؟ أنت بقناتك، شو الكلمة بيقولوا بيوتيوب، راحت لي الكلمة. بيشجعها يعني، بتيجي لي في البحث، بالبحث ولا زي ما قلت لك. بدور، دوري عليا. لما اروح ادور على اي قناة بتخرج لك، بتخرج لي قناتك اولا. لما اروح اشوف فيديو بدون يعني ادور ولا البحث، تجي لي قناتك. والله يعني بقولها لك بصراحة، يعني انت بتعملي كويس يعني، كملي. بس زي ما قلت لك، لما تكملي الساعات، واسمه، اعملي فيديوهات مش كبيرة عشان الناس يعني تقدر يعني تصبر، تقعد تشوف وتتعلم منك كمان، فهمتي؟ يا صح، يوتيوب بيرشحها لك، يا صح، والله صح صح. لما تشوفي روحك انت تعبانة ما تقدريش تشتغلي عليها، شوفي شو واحد يعني يساعدك فيها، فهماني؟ فهمتي عليا؟ عشان ساعات ما تحبط، ما بتروح. والله. شحال دوكا عندك؟ عشان عندك انتي مشاهدات، يا مسهل عندك مشاهدات، يعني حتى اللايفات بتاعتك بتطلع. يعني انا مش عارفة فين المشكلة يعني. صاحب حتتعبي دلوقتي، حتتعبي بعدين، فهماني؟ مش حتزهقي. كل دوم حيبقوا طول حياتك معاك. okay، انا كمان يعني عندي كتير فيديوهات، بس مش عايزة احط فيديو، مش عايزة. ما عندي وقت، عشان لما احاول اعمل فيديو بقعد كتير. لا لا، بتطلع عشان عندك مشاهدات، فهماني؟ الناس بتدخل بتشوف في مشاهدات. بس الساعات مش عارفة يعني. انت حتشوفي في استوديو يوتيوب لو بتجيلك ساعات يعني كويسة ولا لا. بس في انت كل فيديوهات بتاعك يعني بيجيبوا ساعات، يعني بيجيبوا مشاهدات. آه أنا دلوقتي حتى يعني مش بطبخ خالص، بحاول يعني أعمل. أنا بطبخ healthy food دلوقتي عشان غيرت طريقة الأكل بتاعي، نظام الأكل بتاعي غيرته. يعني حشوف لو عندي يعني قدرة هحاول أعمل، بس مش دلوقتي عشان مخي وقلبي روحي كلهم مش كويسين. صح، حتى يوتيوب لما يكتب لي، بيبعت لي في استوديو يوتيوب بيقول لي الأكل يعني بيجيب بيدخلوا بتدخل منه مشاهدات أحسن من، بس أنا مش بزهق، بحس بتضايق لما مش ما بحب أصور لما أطبخ. لا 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 لا، ولادي مش عايزين يدخلوا العالم اليوتيوب، بيهزروا كده كده، بس ما بيحب. وكمان مش عايزاهم يدخلوا في العالم ده، stressful. صح صح صح. هحاول، بس دلوقتي لازم امسح التليفون بتاعي، يعني ال memory بتاع التليفون بتاعي يعني هو تعمر بزاف فيديوهات، في فيديوهات مش عايزة امسحهم، هي من الذكريات بتاعي. طيب كويس. لا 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 لا، تعرفي لما تطبخي الطبخة دي ده عايزة مثلا ساعة، لو تبدأي تصوري هتبقي ساعتين، بتاخد بياخد الوقت. هنحاول، سأحاول، ولا عندي عطالي ربي الصحة والجهد هكذا نحاول ندير شوية أكلات. أكلات بسيطة. شكرا. Thank you so much. لساتك هون؟ وقتاش تفتحي الحفلة؟ بعتيلي واسمو، بعتيلي كي تفتحي الحفلة نقعد شوية معاك. يعطيكم الصحة قاع اللي دخلوا يخلوا لي البصمات تاعهم. نزيد شوية نقفل. ألبس النظارات بتاعتي. Oh yeah. سعيد النت تيفي، سعيد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى، تحياتي لك أختي أمينة. مرحبا بك سعيد، أهلا سعيد أن تيفي. OK، وقيلا دخلت عندك déjà السمانة هادي، شفت القناة تاعك، استنى نشوف. OK، مرحبا بك، السلامة. واش راك؟ عجبوني الفيديوهات تاعك، يعطيك الصحة، شكرا على البصمة. غندخل القناة هذه الثانية ميمي وورد، نخلي لك التعليق. هنا ما عندكش واسمه short video، هنا نشوف لك فيديو هذا الأخير. تحياتي، شكرا، يعطيك الصحة عبد الله. دار البيضاء شايف المناظر هايلين هايلة. نخلي لك البصمة وتاع واسمو اشتراك واسمو بالقناة هذه تاع ميمي وورد، الحساب تاعي الثاني. شكرا. محطة القطب المالي، station place financière. البصمة 141. نخلي يمشي بس 3 دقايق، يجوز 3 ولا باش يثبت العصفور كما يقولوا. نحاول نكمل الساعة تاعي باش نروح نريح. مناظر شابة في البلاد، في المغرب، الدار البيضاء. خرجوا خلاص، خرجوا، كاين اللي دخلوا من بعد خرجوا. دوك خلاص قريب نكمل الساعة ونغلق. ماشي مولفة ندير حفلات، غير اليوم طليت برك عجل مانيش نحط فيديوهات، قلت نطلع شوية الساعات. مانيش مليحة، راني مريضة، طليت برك هكذا، قلت ولا دخلوا دخلوا ولا ما دخلوش معليش، ماشي مشكلة، ماشي مولفة ندير حفلات. اللي كملت الساعات تاعي ما نديرش حفلات. كملت الساعة déjà، نكمل الفيديو تاعك ونحبس. المغرب شابة ونظيفة. Okay, thanks. هيا كنت جا الخير الرباح ثمرت مرة في الأول سكابين ديك شمان هذاك ثياب إن شاء الله. شكرا، صحيت، مع السلامة، باي.